تعتبر جبال الألب السويسرية طرق العبور بين سويسرا والدول الأوروبية الأخرى التي تعرف باسم الموزة الزرقاء، وكان الخيار لحل ذلك في بناء نفق غوتهارد، أطول نفق في العالم والذي يمتد طوله إلى 56 كيلومترا، متفوقا على نفق سيكان في اليابان. وقد دعت السلطات السويسرية وسائل الإعلام قبل يومين ليوم إعلامي للإعلان عن اكتمال البناء في النفق، وستبدأ تجربته في الأول من أكتوبر مع انطلاق أول رحلة قطارات في الأول من يونيو للعام 2016. سابقا كان ممر غوتهارد يشكل نقطة اتصال حيوية بين سويسرا وشمال إيطاليا، وقد انتهى العمل على أول نفق يربط بين زيورخ وميلان عام 1882 كمشروع مشترك بين ألمانيا وإيطاليا وسويسرا، وذلك لتحقيق الاستفادة من الطريق الشمالي الغربي الحيوي للتجارة. أما المشروع الجديد فكان على نفقة سويسرا بالكامل بتكلفة 10.3 ملايير دولار، وستقل عدد ساعات السفر بين سويسرا ولوغانو وميلان إلى ساعة عند افتتاح النفق، وتصل السرعة القصوى للقطارات فيه إلى 150 ميل بالساعة. بدأ 2000 عامل العمل عليه عام 1999 لحفر 31 مليون طن من الأراضي تحت الجبال، وقد تم حفر حجر الأساس ب4 ماكينات ألمانية، والتي بإمكانها حفر كميات هائلة من الصخور يوميا. وقد حدث أمر مؤسف أثناء عمليات البناء، فقد فقد 8 من العمال أرواحهم خلال العمل. أتمنى أن يكون الفيديو قد أفادكم. لا تنسوا الاشتراك بقناتنا معلومات، وكذلك الضغط على لايك لإبداء الإعجاب ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم لتعم الفائدة، وشكرا على المشاهدة.